خيال بلاتينيوم خيال الميم برودوي برك. هذه حاجه نزيدها ما يجيش نشوف البرودوي تاعنا كيما هذه اللي حكيت عليها خيال. كاين لي واحد المارك اخرى اسمها ياقوت تخدمها تمشيها بالماء غير تمشيها كيما عرينا يهبط سيتها وشفتها يهبط فراجيل. لا ديفيرونس بيننا بينهم في البري وفي البرودوي. البرودوي تاعنا سوليد عليهم شويه. هذا يحبوا لي بانت بزاف باسكو ساهل وشفوه. انا كنا واحد الوقت نبيعو برودوي اسمه فيلفت. هذا كاين عليك تبكي عليك ولا كاين هذا وصار. انا نخدمو هذا البرودوي بعد كي خرجنا هذا نقص البيع تاعو شويه والناس يحبوا هذا فيه البريون. هذا شويه هذا فيه الباتيك الجليتير هذو. كاين واحد شوف يدير الضوء تاع مسموح كيدني هذا الضوء تاع البورطابل. شوف شتو كي تكون عنده يسوس تاع لا لوميير تشوف بزاف الجليتير هذا. هذا ساهل في لابليكاسيون علاه شغل دو كوش فيني ويكوفري. هذا شويه كاين دي فوا يعييك شويه نديرو حنا كدا كوش باش نكمل. هذا خدمه تاعو كاع بيبونج. انا خدمه تاعو ليسوس تاع بلاستيك ميم روندمون هذا ناقص شويه. هذا كيلو يخدم حتى 8 مترات. هذا ماكسيموم 5 مترات. كاين واحد هذه دير 180 في الكيلو في البلان. تسمى دوريجين 180 في الكيلو. هاي لا باز. انا بكره راح نجيب لا باز. كاين اسمها كاين دي كونكيرون تاعنا كيما كاين اسمها يا ربي يابون 2 كيلو ونص. تبع معايا مليحه 2 كيلو ونص 800 850 2 كيلو ونص 850. حنايا 4 كيلو دير شو حسب شوف كيف كان 4 فوا 1800 كيلو ورقه تتبدل ديما 4 كيلو 710. دير 4 كيلو دير 2 كيلو ونص. لا 720 4 كيلو. حنا بيننا 4 كيلو 720 هما 2 كيلو ونص 850. دوريج خلينا كي تنتيو هذا كي دير التنتيه في القرون ما يخرجش بيرون. خرجك شويه فيه روز يعني شتو خرجك رايح حاجه تشوف عليك رايح كيما ندور لي برودوي ميتاليزي توجور انسى باش تلحق اون كولور سومبر كيما نقولوا. شوف باغ اكزومبل تحوس على البوردو ديال البوردو دير البوردو في الصابلي ولا في الفلفت البرودوي توجور يجبد الروز. هنا ما يطلعوش. ممكن تشوف كاتالوج تشوف كاتالوج تاع كريستال ما تلقاش بوردو محال. كيف كون تشوف الفلفت كيف تلقى شغل رايحه للروج بصح ما تلقاش فيها البوردو. هنا شغل البرودوي ميتاليزي هذو كاع هكذا ماشي غير تاعنا. هادي شويه بصح فيها بون لابليكاسيون تاعو كيفاش في الاول باش تمشي كتخدم ما تابليكيش في هذه باسكو هذه شغل تعرف لك شويه. هذه خليها على الاخر دير بها الموتيف. علاش نديرو الموتيف في البلاستيك وما نديروش في الحديد؟ هي الموتيف تاعك باش تخدم يتخدم هكذا. دير البرودوي باغ اكزومبل كيما هذا جبتو ماتيريال لا باز تكون في كلاب ونكتب اينوكس ونحط فوقها الاينوكس ونبدا ندور هكذايا راح تكحل. سي بور سا ليميتيو الاينوكس. ما ماليش شغل كاع الحاده هنايا ولا شغل تجينيك جي سيرار وتلقى الفون تاعها اللي تلقاه بيان في لي دروا. حنا الحيط تاعنا كاع مع عمري بدي بوست هذيك كي ديرها شغل تلوى تبان لك الفون تاعك نورمال تساعدك مليح تخدم هذه. بون لا باس الاولى نجوزها نورمال شغل ماشي كيما روندوي شفتو شغل راك باتيني في باسكيلاج تاع الكيكو كيما نقولو ضربه وحده نضربها.
تابليكي سي العروق هذو كاع ما يقعدولكش. تقول لي الا قعد لك واحد راح يخسر لك الخدمه تاعك. كل سي يخش وحده ما تخرجش. كاين وين تخرج؟ كي تكون لاكولار تاعك اللي من تحتها هي سيتوق تاعكم شفون. هذا قبل ما تابليكي تقول لي انا تبوند ديريكت فوق البلون. هذا الحاجه اللي لازم تابليكا فوق الفينيل ما يتابليكاش فوق السافين. ولازم تكون توجور الفون تاعك تاتي لا ميم ريفيرونس تاع البرودوي. علاه؟ خاطر الكليون كي يجي يشري يقول لك شحال يخرج لي الكيلو تكون يخرج لك 500 500 فوق لا باز نتا لا ميم ريفيرونس. خاطر لا كون دير باغ اكزومبل كولور روج ولا تحطها فوق الفون بلون الكيلو ما يخرجلكش 400 بالمستحيل. انت راح تشوفو توجور ما كبرش راح تزيد له ليفوش وكي تزيد له ليفوش راح يكونسومي بزاف. الوغ توجور لا باز تاعو هنايا تكون بالفينيل التانتيا لا ميم ريفيرونس. إلا عشتها في كلاب تقدر التانتيا وحدك. التانتيا إلا عشتها صعيبة هو يعطيك أنا هو يقول لك هذا البرودوي عنده فون تاعو. كيما هذه نقدر ندير موتيف نورمال على تكون شغل بلون سير بلون تتشوف سي إلا خرج لك الموتيف ما خرجش. نعم لاباس الأولى ندير الموتيف تاعو. عرفت كيما تابليكي دير بلا انا سميت برك مازال ما درتش موتيف دوك من بعد الدوزيام كلشي كي نحكوا الموتيف نحكوا كيفاش نديرو. هذا هو الشباب بزاف. نعطيكم على اسمها. نعطيكم على اسمها واحد ما قال لي شارجي لها تحطها عند الموت تبدا دير الموتيف. خاطر لا كنت تبني عليه ترجع تلقاه مش راح يخرج لي الموتيف. والله كيما قلت لكم اللي راكم تخدموا في زوج واحد يدير في الموتيف واحد يشارجي قدامه ويمشي. وإذا تعاود تشارجي كيما شارجيت من قبيله شنو كتكون لا شارج شويه خشينه الاولى. انا قادر نكون قاعدين نشارجيها كاع ونخدمها بصح انا ما نشارجيهاش كاع سواء كونفورت اللي راني نخدم فيه خليكم هكذا باش تعرفوا واش نلصقوا البانو في البانو. لازم توجور تكون ليبونج ولا شيفونه باش يبقى قدامك باسكو ملي داك يصيفط لك البرودوي تمسح فيه هكذا. هكذا ولا كانت توشيتها وقيتها مازالها مشارجيه شامخه بزاف قيسها هكذا وخليها ومن بعد ولي ليها. هذا البرودوي فاش مليح ما يديرش لا روبريز. بعد ممكن يصراك هكذا ديفو راه تحب ترجع ليه نورمال ما تخافش. مش كيما نقولو ستيك ولا كي ترجع لك تصعيب باش تكتب فيه. انا حبست لهنايا نعاود نشارجي كيما هي هكذايا ما نخافش هذه. تولي بانت شغل الحاجه اللي خاصها بزاف هي شغل لا روبريز هذه اللي تصرا في البرودوي. بعد باش ندير نروح نبدا بها هي الاولى وين نحبس لا ليميت تاع البانو تاعي ثم نبدا نسيي نحيها. كاين كيما قال لي السيد واحد البيوت هكذا سميوه لابابوش مش عارف تسميوه نتوما الصابون هذه في ما بيش انا 30 متر كومام ما تقدرش لا جورني كومبلي انت معاه هكذايا
دير له موتيف شباب وكبير وشباب هكذا، شغل الافرا تاعك تكون كبيره هكذا. ها فوالا هكذا. وشنو لازم يكون كيما تبدا كيما تكمل. هذا هو الموتيف. الموتيف ماشي خطره دير هكذا، خطره دير هكذا، خطره. الموتيف لازم كيما تبدا الافرا تاعك كيما تكمل. غادي نخدم باغيزون كيما ما كتحصلش شي حاجه هنايا. غادي نشوف كاين بلاصه نقول هنا ما بانليش فيها الموتيف الناس نورمال نعاودو نشارجيها. سي بور سا البرودوي اللي نحبو ليه شغل ما فيهش خسر راسي ويكتريكتي فيها. نعاود كريتها خلقت فيها الموتيف نورمال وما تجيش باينه. كاين بلايص تحس شغل كي تجي تعاود تخدمهم توجور شمخ هذيا واش بحال شغل تزلق لك هكذا. ممكن اللي فيه حبيت نتايا اللي فيه دا هذاك شغل قطيفه. وكاين حاجه ما تبانش حتى تكون عندك الجسور تاع لا لوميير اللي هي اللي تاع البريم هذاك اللي داخل هذا. خاطر كاين بزاف لي كليون يجي في ماغازا باغ اكزومبل دير لو بروجيكتور يشوفهم ومن بعد كي يروح يخدم في بلاصه ديور كاين وين كاع واحد داخل الوسط هكذايا يقول لك ما فيهاش. يقول لك ما فيها. بصح هي كي يكون عندها اون سورس تاع لا لوميير بروجيكتور ولا شغل يبانوا مليح. هذاك الموتيف شباب يلا هذا كيما يخدم لك ماكسيموم الا فوت 5 متر عارف بلي راك شديت. شويه رولوني بيتي هذا مش غادي تخدم مقلق كي تحطو تخاف تنشف لك ملي كي تخدم بلا دير بالغاليسيوس لو سي تخدم اليز برولو. انا خدمتها برولو بصح واحد اللي شارجي لي وانا موراه ما لحقتوش هذاك شغل اللي تخاف تنشف لك. خدم بلا بريسيون ريسك شغل ريسك مع بالك راني نجري شويه والله كما تبعوا معايا. يا والله يا راه هذاك حبس لي كون عندها ديك بان كبير تداه ما تجي تلحق تحتها زيد دا عاود من الفوق فيني نورمال. شوف هذه كريستال اللي رماركيت اللي شغلها براسك في الميطاليك في الميطاليزي هي برودوي ميطاليزي. هنايا برك لا كولور هيك درنا فار هنايا دارها في الناتير اللي دارها بصح هي باقي تبدل. في مارك واحد اخرين اللي جومار والله ما نكذبش عليك انا شغل اللي مارك واحد اخرين ما نشتيش نهضر عليه. انا نعرف واحد البرودوي شغل تحطو مع هذايا ما تشوفش لا ديفيرونس وهو اللي كان مدير نسميو الخيال. خيال هي وهذه مع الياقوت ثاني يبانوا برودوي واحد. كوم يعيش واحد طونيسير يعرف مليح ما تقدرش تشوف لا ديفيرونس بيناتهم. لا سول ديفيرونس تكون في البري في لا سوليديتي تاع البرودوي.